قصيدة حين نختطف البحر، شعر علاء نعيم الغول. للقلب عادات، وعادة قلبها سر سأخفي نصفه أبدا، وأهدر نصفه للطير كي يفشيه لي، والبحر لي والبحر أنت، وصورة في البيت تحمل وجه حسناء، النهار اليوم أجمل بعد حمام الصباح، وأنت تنتظرين لحظة أن يكون البحر مفتوحا لنا لنعيده للرمل والصدف المبعثر. أيها البحر اقترب، ستسير حافية فلامس طرف قدميها لتهدأ رغوة الموج الكثيفة، والتمس في العشب ما قالته عنك وأنت تسحب منه أخضرك المجعد أول الصيف المفاجئ. لست تعرف أنها لا تكتفي بالشمس منك، فقل لها أي المراكب من بعيد تحتها خبأت أسرار الذين تعانقوا ليلا، وصوتك كان يخفي آهتين لنا، وكان هديرك المخنوق يعلو حين تعلو بحة القبل التي تحتاج منك مفاجآت كي نحبك بعدها صيفين. أبدو جائعا هذه الظهيرة، ربما للبحر رائحة تعلقنا به حتى الشفاه، وساخن هذا الهواء اليوم، هيا ننزل الماء اعترافا أننا متحرران بملح رملك، وانتشلنا من عيون مدينة ضمرت ملامحها على جدرانها وتشققت فيها المسافة. أيها البحر انتظرنا، لا تسافر قبلنا في الغيم، أنت سبيلنا للعيش دون تردد، وعلى يدينا طعم هذا الملح، فالتمسي عناقا آخرا من غير خوف.